راح نديرو كمية من حلوة الترك. هنا ما كاش مقدار معين، ديروا نتوما على حسب الذوق تاعكم، كل واحد يدير كيما يحب. تقدروا ايضا تزيدوا كمية من الجلجلان محمص. قلت لكم الحشوه اختيارية، la farce ديروها كيما تحبوا. دوك هنا واش نديروا؟ نلموها بالعسل هذا اللي عسلنا به القفيفات. العسل نديرو بشوية ونشوفو. والحشو هنايا ما ديروهش بزاف طري باش ما يخرج لكمش، باش كي تحطوه يقعد يشد. نشوف هنا صافي راهو مليح هكذا.